السلام عليكم. من أشهر الشبهات اللي بيروج لها أعداء الإسلام من الملاحدة والنصارى والعلمانيين شبهة ميراث المرأة، ولأن المرأة عنصر أساسي في المجتمع، وإذا فسدت فسد المجتمع كله، وإذا صلحت صلح المجتمع كله. فبيحاولوا بكل الطرق إنهم يبعدوها عن الإسلام، المرة دي من خلال التشكيك في عدالة الميراث. فبيدعوا إن الإسلام ظلمها وجعل لها نصف ميراث الرجل. فهل فعلا ميراث المرأة في الإسلام نصف ميراث الرجل؟ ولو كان نصيبها النصف زي ما بيقولوا فهل ده ظلم؟ وإيه موقف اليهودية والمسيحية من ميراث المرأة؟ في هذا الفيديو سنرد على هذه الشبهة من كل النواحي، وهنثبت إن الإسلام كان له السبق والفضل في تكريم المرأة بخلاف ما بيقول المشككون. فتابعوا الفيديو للنهاية. هل فعلا ميراث المرأة في الإسلام هو نصف ميراث الرجل؟ الإجابة ببساطة وبكل وضوح لا. هتقول لي أمال إيه الآية اللي بتقول للذكر مثل حظ الأنثيين؟ هقول لك أنت لو قرأت الآية من بدايتها هتفهم. الله عز وجل يقول يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، يعني دي حالة من حالات كثيرة، وهناك حالات أخرى غيرها ترث فيها المرأة أكثر من الرجل، وحالات أخرى ترث فيها المرأة مثل الرجل، وأيضا هناك حالات ترث فيها المرأة والرجل لا يحصل على أي شيء من الميراث. طيب ليه المرأة في بعض الحالات تحصل على نصف ميراث الرجل؟ طبعا مشكلة كبيرة لما تنزع حكم معين من سياقه التشريعي الكامل. فلو عرفنا أن المرأة في الإسلام غير مطلوب منها الإنفاق على أي شخص، وإن نصيبها من الميراث يكون خاص بها هي فقط، فمثلا وهي في بيت أبيها أبوها هو المسؤول عن الإنفاق عليها، وإذا مات أبوها فأخوها هو المسؤول، وبعدما تتزوج يكون زوجها هو المسؤول. فحتى لو كانت المرأة تملك ملايين فهي غير مطالبة بالإنفاق من هذه الأموال، يعني تحتفظ بكل أموالها لنفسها، فأخوها يأخذ أكثر منها لأنه هو المسؤول عن الإنفاق عليها وعلى باقي أخواته البنات، وبعد زواجها يكون الأخ مسؤولا عن الإنفاق على زوجته، وأخته اللي أخذت نصف الميراث غير مطلوب منها الإنفاق على أي أحد. فهنا نجد أن الإسلام وزع الميراث بعدل وحكمة وفقا لمسؤوليات كل شخص. فتخيل كده البنت هتاخد نصف الميراث وتعيش معززة مكرمة مستريحة مثل الملكة يدللها الجميع، ولا تلزم بالإنفاق على أي أحد. ومن الحالات اللي ترث فيها الأنثى أكثر من الرجل إذا مات الأب وترك بنتا وأبا وأخا، يعني واحد مات وترك بنته وأبوه اللي هو جدها وأخوه اللي هو عمها. في هذه الحالة البنت ترث أكثر من جدها وأكثر من عمها. فهنا التشريع الإسلامي المتكامل يراعي مستوى القرابة ومقدار الحاجة للمال، فالجيل الأصغر يحتاج المال أكثر من الجيل الأكبر لأن أمامه حياة طويلة وأعباء مستقبلية كثيرة. وفي سورة النساء بعد آية للذكر مثل حظ الأنثيين مباشرة نجد حالة ترث فيها الأنثى مثل الرجل تماما. يقول الله عز وجل وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فأصحاب الشبهة رأوا الآية رقم 11 من سورة النساء لكن لم يستطيعوا أن يروا الآية التالية مباشرة، وهذا ليس عدلا ولا إنصاف. وقبل أن أتكلم عن ميراث المرأة في اليهودية والمسيحية أختم هذا الجزء بما قاله المؤرخ جوستاف لوبو في كتابه حضارة العرب صفحة 401، حيث يقول وتعد مبادئ الميراث التي نص عليها القرآن بالغة العدل والإنصاف، ويظهر من مقابلة بينها وبين الحقوق الفرنسية والإنجليزية أن الشريعة الإسلامية منحت الزوجات اللائي يزعم أن المسلمين لا يعاشروهن بالمعروف حقوقا في الميراث لا نجد مثلها في قوانيننا. ماذا عن ميراث المرأة في الجاهلية واليهودية والمسيحية؟ كانت المرأة في الجاهلية قبل الإسلام لا ترث، إنما يكون الميراث كله للذكور،
فجاء الإسلام فهدم هذا الظلم وعدل بينهم ووزع المواريث بما يتناسب مع كل فرد. أما في كتاب اليهود والنصارى فإن المرأة أيضا لم يكن لها نصيب من الميراث، بل المرأة نفسها كانت ميراثا. يعني إذا مات الزوج وليس له أولاد فإن أخو الزوج يرث زوجته ويتزوجها هو. فكان تشريع الكتاب المقدس يقوم على حرمان البنات من الميراث، ثم نسخ هذا الحكم وتغير وأصبح للبنت نصيب من ميراث أبيها في حالة عدم وجود إخوة ذكور. وقصة بنات صلفحاد مشهورة في سفر العدد 27. 5 بنات لما مات أبوهم وليس لهم إخوة ذكور كانت الشريعة تقرر أنهم ليس لهم أي نصيب من الميراث، فذهبوا لموسى عليه السلام يطلبن منه تغيير هذا الأمر، فرفع موسى الأمر لله عز وجل، فقال له الله: أيما رجل مات وليس له ابن تنقلون ملكه إلى ابنته. يعني لو رجل مات وترك بنين وبنات فالذكور يرثون والبنات لا يرثن، والبنت لا ترث إلا في حالة عدم وجود الأخ الذكر. ولك أن تتخيل أن من يحرم البنت من الميراث يشنع على من يجعل لها نصيبا مفروضا. سيقول قائل إن المسيحيين لا يفعلون هكذا ولا يوزعون المواريث بهذه الطريقة. صحيح المسيحيين لا يفعلون ذلك، فهم تركوا العمل بشرائع كتابهم المقدس لأنهم رأوها غير صالحة، وهم بذلك نقضوا كلام يسوع المذكور في إنجيل متى الإصحاح 23. حينئذ خاطب يسوع الجموع وتلاميذه قائلا: على كرسي موسى جلس الكتبة والفريسيون، فكل ما قالوا لكم أن تحفظوه فاحفظوه وافعلوه، ولكن حسب أعمالهم لا تعملوا، لأنهم يقولون ولا يفعلون. ففي النص نجد يسوع يأمر تلاميذه بالعمل بتشريعات اليهود التي يأمر بها الكتبة والفريسيون. ومعنى النص كما يفسره القمص تدرس يعقوب ملطي يقول: لقد جلس الكتبة والفريسيون على كرسي موسى، أي تسلموا ناموسه لكي يسجلوه ويقرؤوه ويفسروه، فما ينطقون به ليس من عندياتهم ولا هو ثمرة قلبهم الشرير، وإنما هو ثمرة الكرسي الذي يجلسون عليه. أما أعمالهم فهي عظة مرة وقاتلة تحمل ثمار قلوبهم الدنسة. لهذا شجع السيد الشعب أن يسمعوا لهم فيما يصدر عن الكرسي لا ما ينبع عن قلوبهم. فالمسيحيون مطالبون بالعمل بهذه الشرائع لأن يسوع أمرهم بذلك حينما أمر بطاعة الكتبة والفريسيون، وحينما قال: ما جئت لأنقض الناموس بل لأكمل. فيسوع لم ينقض هذه الشرائع، لكن الكنيسة نقضتها وتركت العمل بها لأنها غير صالحة وغير مناسبة في رأيهم. وأختم بما قاله الباحث والمؤرخ ليكي في كتابه تاريخ الأخلاق الأوروبية من أغسطس إلى شارلمان، يقول: كلما كان القانون الكنسي هو أصل التشريع نجد أن قوانين الميراث تضحي بمصالح البنات والزوجات. في النهاية كما رأينا الشبهة ضعيفة جدا من كل ناحية، ورأينا أن نظام المواريث في الإسلام هو نظام شامل كامل يقوم على العدل ويوزع الأموال بما يتناسب مع حال كل شخص وحاجته وقرابته من المتوفى. فنظام المواريث الإسلامي يكفل للمرأة حياة كريمة بما يغنيها عن الخوض في كل متاعب الحياة. وفي الناحية الأخرى نجد شريعة الكتاب المقدس لا تعطي المرأة نصيبا من الميراث إلا في حالة عدم وجود أخ ذكر، وبذلك تكون الشريعة الإسلامية أكثر تقديرا للمرأة وأكثر رحمة وشفقة بها، لا كما يدعي المشككون الذين يحاولون بكل طريقة أن يخرجوا المرأة من الإسلام أو على الأقل يبعدوها عن شرائعه حتى يفسدوا حياة المسلمين. انتهت الحلقة، وإذا استفدت ممكن تضغط لايك وتشترك في القناة عشان توصلك كل الفيديوهات، ولو حابب تنشر الفيديو من المهتمين نكون شاكرين لك، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال بيترون والرابط في وصف الفيديو، ولا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.